روني أوضة جواها بنت مربوطة على السرير، نحيفة هزيلة، تحت عينيها اسود وجسمها مليان بقع زرقاء. اتكلمت وقلت: أعوذ بالله من كل شيطان مريد، أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. بصت لي بغضب واضح في عينيها وبقها أكنه مقفول غصب عنها. رجعت وكررت تاني: أعوذ بالله من كل شيطان مريد، أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. بسم الله الرحمن الرحيم. واتبعوا ما تتلو الشياطين على ملك سليمان وما كفر سليمان. لو عايز تعرف أكتر شوف باقي القصة على قناة زرغال. في حاجات ما تتشافش بس تتسمع.